مو عتال، ناظر، ناظر عتالي، يعني ناظر. هلا مو حرام بعد كل هالعز اللي كنت فيه تشتغل عتال؟ ايه لسه عم بتقلي عتال، عم لك مو عتالي، قبرني اياكي، زعيم العتالي، يعني زعيم زعيم. شو بقول عتال؟ مو احسن ما ندور نشحت؟ لا بقى تقولي عتال، ماني عتال، تضربي بالعيون المدورة، مسؤول عتالي، يعني مسؤول مسؤول. مهم الانسان يشتغل، ان شاء الله نياطي. نياطي، أميمي، ضراب السخن، ما بتفرق معي، احترام عفيف بالنسبة إلي واحد، إذا كان وزير ولا مثل ما هو هلا بالعتالة. طيب لكن بقتلك بهالشعر مثل ليفة الألمينو، عم قلت لك مو عتال، مو عتال. أنا ما قلت عتال، قلت بالعتالة مسؤول. ما قالت مسؤول. مفهومة من غير ما أقولها. لا مو مفهومة. خلص نجلاء فرطيها بقى، شو راح أصل لها راسها؟ لحقت حالها. سخنوا لي شوية مي، جسمي معضي.